السلام عليكم، أهلا وسهلا بيكم في فيديو جديد من قناة جديد وبسيط مع دودي سعيد. في الفيديو بتاعنا النهاردة هنعمل أسهل وأسرع طريقة للفراخ المشوية. هنعملها بدون فرن وبدون شواية فحم، وهتبقى بنفس طعم الفراخ المشوية على الفحم اللي بتشتروها من بره. وأكتر حاجة بتميز الوصفة دي إننا مش بنحتاج نتبل الفراخ قبل التسوية. الوصفة دي اتطلبت مني كتير جدا من المتابعين، وفعلا كل اللي بيدوقها وبيجربها بينبهر بيها. يلا نعمل الوصفة بتاعتنا، بس قبل ما تشوفوا الفيديو ما تنسوش تضغطوا على زر سبسكرايب وتفعلوا الجرس عشان يوصلكم كل جديد. كمان لو عجبكم الفيديو ما تنسوش تعملوا له لايك وشير. هنسمي الله ونبدأ نشوف مقاديرنا. اول حاجة هنجيب كمية الفراخ اللي احنا محتاجينها، وهنكون مقطعينها اربع وغسلينها ومنضفينها كويس. هحتاج كمان بصلتين كبار متقطعين شرايح زي ما انتوا شايفين كده. هحتاج كمان قرن فلفل متقطع شرايح، وده فلفل حار، لو انتوا عايزين تستخدموا فلفل بارد مفيش مشكلة. و3 فصوص توم متقطعين شرايح، وعصير ليمونة واحدة. هحتاج كمان معلقة كبيرة من الملح، معلقة صغيرة من الفلفل الأسود، نص معلقة صغيرة من الجنزبيل البودر، رشة جوز الطيب، نص معلقة صغيرة بابريكا، 5 فصوص حبهان، مسمارين قرنفل، وورقتين لورا. تعالوا بقى نعمل وصفتنا. وأول حاجة هبدأ بيها هي الفراخ. هبدأ أعمل فتحات صغيرة كده في الفراخ بالسكينة عشان تشرب التتبيلة كويس وتستوي بسرعة. الشكل ده زي ما انتوا شايفين. وبنفس الطريقة هعمل كمان الصدور اهو. وده كان شكلها بعد ما عملت فيها فتحات بالسكينة. وبنفس الطريقة عملت كل الكمية. بعد كده هجيب صينية وهحط فيها البصل والثوم والفلفل، وكمان عصير الليمون والملح والجنزبيل والبابريكا والفلفل الأسود وجوز الطيب. وهبدأ أخلط البصل مع التوابل كويس جدا بإيديا كده زي ما انتوا شايفين اهو، لحد ما احس ان البصل بتاعي شرب كل التوابل. بعد كده هبدأ أتبل الفراخ بالبصل والتوابل كويس جدا، أعمل لها مساج كده بالتتبيلة. بنفس الطريقة هتبل كل كمية الفراخ اهو. موضوع سهل جدا وبسيط وما بياخدش وقت. بس كده. وبعد ما تبلت الفراخ هبدأ أرصها في الصينية بتاعتي مع البصل وباقي التتبيلة، وهبدأ أحط عليها ورق اللورا والحبهان والقرنفل. وبس كده هتبقى جاهزة للتسوية على طول. ومش بحط لها مية، في ناس بتعملها وبتحط لها مية، لا، هو البصل اللي فيها هيجيب المية بتاعته والفراخ هتستوي بيه. بحطها الأول على نار عالية لمدة 5 دقايق لحد ما تغير لونها كده زي ما انتوا شايفين. بعدين هغطيها كويس وبهدلها النار خالص وبحسب لها ساعة كاملة. وفي نص الوقت بعد ما يعدي نص ساعة تقريبا ببدأ أقلب الفراخ بتاعتي على الجهة التانية عشان تستوي من الجهتين كويس جدا. يعني هي كلها بتاخد ساعة في السوى، نص ساعة على كل جنب. ودي الفراخ بعد ما استوت وخدت ساعة كاملة في التسوية. وزي ما انتوا شايفين الفراخ استوت من غير ولا نقطة مية، لان البصل جاب مية كتير اهو. هشيل بقى الفراخ من الصينية وابدأ اصفي المية دي، وبعدين هحط الفراخ في الصينية تاني وهبدأ ادخلها تحت الشواية عشان تاخد اللون الشوي الجميل.
هنا خلاص كنت حمرتها على الشواية من الجنبين اهي. وفي الاخر هولع لها حتة فحمة صغيرة وهنزل عليها بشوية زيت واغطيها عشان اديها طعم الشوي الجميل. وبكده كانت الفراخ بتاعتنا جاهزة وجميلة. فراخ مشوية سهلة وسريعة، ما خدتش مننا وقت، ولا اضطرينا ان احنا نشغل الفرن، ولا استخدمنا شواية فحم. وشايفين لونها تحفة جدا، وكمان طعمها بيبقى فظيع. بجد لو جربتوا الطريقة دي عمركم ما هتبطلوا تعملوها. ودي وصفة لكل حبايبي اللي طلبوها مني، اتمنى تعجبكم وتنول رضاكم. يلا جربوها وقولولي رأيكم في التعليقات، وما تنسوش تعملوا لايك وشير للفيديو، واستنوني في الفيديوهات اللي جاية. أسيبكم في رعاية الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.